عثيمين رحمه الله وغفر له ولشيخنا وللمستمعين ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. رواه البخاري ومسلم. الشرح: أمرت بالبناء لما لم يسمى فاعله لأن الفاعل معلوم وهو الله عز وجل، وإبهام المعلوم سائغ لغة واستعمالا سواء في الأمور الكونية أو في الأمور الشرعية. في الأمور الكونية قال الله عز وجل: وخلق الإنسان ضعيفا، والخالق هو الله عز وجل. وفي الأمور الشرعية كهذا الحديث: أمرت أن أقاتل، وكقوله صلى الله عليه وسلم: أمرنا أن نسجد على 7 أعظم. قوله صلى الله عليه وسلم أمرت أي أمرني ربي، والأمر طلب الفعل على وجه الاستعلاء، أي أن الآمر أو طالب الفعل يرى أنه في منزلة فوق منزلة المأمور، لأنه لو أمر من يساويه سمي التماسا، ولو طلب ممن فوقه سمي دعاء وسؤالا. قوله صلى الله عليه وسلم أن أقاتل الناس هذا المأمور به، والمقاتلة غير القتل، فالمقاتلة أن يسعى في جهاد الأعداء حتى تكون كلمة الله هي العليا، والقتل أن يقتل شخصا بعينه. ولهذا نقول: ليس كل من جازت مقاتلته جاز قتله، فالقتل أضيق ولا يجوز إلا بشروط معروفة، والمقاتلة أوسع. قال الله تبارك وتعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. فالأمر بقتالها وهي مؤمنة لا يحب قتلها ولا يبيح دمها، لكن من أجل الإصلاح. ولذلك أمرت الأمة أن توافق الإمام في قتال أهل البغي الذين يخرجون على الإمام بشبهة. قالوا: فإذا قرر الإمام أن يقاتلهم وجب على الرعية طاعته وموافقته دفعا للشر والفساد. وهنا نقاتل المسلمين لأجل إقامة العدل وإزالة الفوضى. وقاتل أبو بكر الصديق رضي الله عنه مانع الزكاة، ولكن لم يقتلهم، بل قاتلهم حتى أذعنوا للحق. إذن قوله المقاتلة تختلف عن القتل. المقاتلة إنما هو لكسر الشوكة ولإطفاء الفتنة، ولكن لا يلزم منها جواز القتل، كما هو الحاصل مع قتال أهل البغي، فإن أهل البغي يقاتلون حتى تخرج شوكتهم، بدليل أنه لا يتبع مدبره ولا يلفف على جريحه. يعني لو جرح إنسان ما يجوز لك أن تأتي وتقتله، بل تتركه، ولا يكسر أحد منه، وإنما المقصود أن نكسر شوكتهم حتى يعودوا إلى حظيرة الطاعة. فالمقاتلة تختلف عن القتل. لو قال أهل بلد: نحن لن نضحي، أو لن نؤذن، أو أن لن نقيم الصلاة، أو لن نختن أولادنا، يعني يريدون أن ينكروا واجبا معلوما من دين الله عز وجل، فإننا نقول لهم: افعلوه. قالوا: لن نفعله. هنا نقاتلهم حتى يفعلوا. المقاتلة هنا ليس لأجل قتلهم لأنهم ارتدوا في الدين، وإنما من أجل أن يستجيبوا ويرضخوا ويعودوا إلى بيت الطاعة. فهذا الكلمة الحقيقة يعني أو اللفتة من الشيخ مهمة جدا، لأن بعض الناس مشكلته ما يفهم المصطلحات الشرعية ولا الكلمات الواردة في النصوص على وجهها، فيخطئ فيها خطأ بين. نعم. حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. حتى هل هي للتعليل بمعنى أن أقاتل ليشهدوا،
أو هي للغاية بمعنى أقاتلهم إلى أن يشهدوا؟ والجواب هي تحتمل أن تكون للتعليل، ولكن الثاني أظهر، يعني أقاتلهم إلى أن يشهدوا. وحتى هل هي غائية أو تعليلية؟ تحتمل هذا وهذا، لكن الشيخ يرجح أن تكون غائية، يعني معناها أمرت أن أقاتل الناس إلى أن يشهدوا، إلى التي للغاية، فحتى هنا بمعنى إلى هنا. وحتى تأتي للتعليل وتأتي للغاية، فقوله تعالى قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى، فهذه للغاية ولا تصح للتعليل، لأن بقاءهم عاكفين على العز لا يستلزم حضور موسى عليه السلام. وقوله عز وجل عن المنافقين لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، فحتى هنا للتعليل، يعني لا تنفقوا لأجل أن ينفضوا عن رسول الله، وليس المعنى لا تنفقوا حتى ينفضوا، فإذا انفضوا أنفقوا. وقوله صلى الله عليه وسلم حتى يشهدوا، أي حتى يشهدوا بألسنتهم وبقلوبهم، لكن من شهد بلسانه عصم دمه وماله وقلبه إلى الله عز وجل. الشهادة المطلوبة هي الشهادة التي تكون باللسان وبالقلب قطعا، لأن الشهادة التي لا تكون بالقلب لا تقبل، لكن هذا عند الله. أما نحن عندنا لأننا لا نطلع على ما في القلوب، نكتفي بما يظهر لنا من الألسن، ولا يكلفنا الله بما سوى ذلك. أما عند الله فلا يقبل الله من عبد شهادة إلا بأن يكون ما في قلبه أو ما في لسانه مواطئا لما في قلبه. نعم. وقوله صلى الله عليه وسلم أن لا إله إلا الله، أي لا معبود حق إلا الله عز وجل، فهو الذي عبادته حق، وما سواه فعبادته باطلة. وقوله صلى الله عليه وسلم وأن محمدا رسول الله، محمد هو ابن عبد الله، وأبرز اسمه ولم يقل وأني رسول الله للتفخيم والتعظيم، ورسول الله يعني مرسله. وقوله صلى الله عليه وسلم ويقيم الصلاة، أن يفعلوها قائمة وقويمة على ما جاءت به الشريعة، والصلاة هنا عامة، لكن المراد بها الخاص، وهي الصلوات الخمس، ولهذا لو تركوا النوافل فلا يقاتلون. نعم. وقوله صلى الله عليه وسلم ويؤتوا الزكاة، أن يعطوها مستحقها، والزكاة هي النصيب المفروض في الأموال الزكوية، ففي الذهب والفضة وعروض التجارة ربع العشر، أي 1/40، وفيما يخرج من الأرض مما فيه الزكاة نصف العشر إذا كان يسقى بمؤونة، والعشر كاملا إذا كان يسقى بلا مؤونة، وفي الماشية كما هو في السنة. إذن الأموال الزكوية 4: عروض التجارة والنقدين والماشية والثمار والحبوب أو الخارج من الأرض، وفيها الزكاة كما وصف الشيخ رحمة الله تعالى. فإذا فعلوا ذلك، أي شهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة، عصموا أي منعوا مني دماءهم وأموالهم، أي فلا يحل أن أقاتلهم وأستبيح دماءهم ولا أن أغنم أموالهم لأنهم دخلوا في الإسلام إلا بحق الإسلام. هذا استثناء، لكنه استثناء عام، يعني إلا أن تباح دماؤهم وأموالهم بحق الإسلام، مثل زنا الثيب والقصاص وما أشبه ذلك، يعني إلا بحق يوجبه الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. إذن إلا بحق الإسلام يعني هم قد عصموا دماءهم وأموالهم إذا شهدوا وأقاموا وآتوا، قد عصموا دماءهم بأصل الإسلام. لكن لو أنهم استوجبوا بعد دخولهم في الإسلام ما يبيح دماءهم فهذا بحق الإسلام، يعني ما بقى اسم الإسلام له، مثل أن يزني الإنسان وهو ثيب أو يقتل نفسا بغير حق، فإنه هنا يقتل ليس لأنه ترك الإسلام، ولكن لأنه فعل ما يوجب
معاقبته بالقتل مع بقاء اسم الإسلام له، مع بقاء اسم الإسلام له. أما في المرة الأولى لا، مع نفي اسم الإسلام عنه. لو أنه قاتلنا نقاتله على أساس أنه غير مسلم، لأنه لم يشهد أن لا إله إلا الله ولم يقم الصلاة ولم يؤدي الزكاة. أما لو فعل هذه ثم فعل ما يوجب قتله، كأن قتل نفسا معصومة أو زنى أو خرج على الجماعة، فإنه في هذه الحالة يقاتل ويقتل، لكن بحق الإسلام. الإسلام فرض ذلك. نعم. وحسابهم على الله تعالى أي محاسبتهم على الأعمال على الله تعالى. أما النبي صلى الله عليه وسلم فليس عليه إلا البلاغ. فهذا الحديث أصل وقاعدة في جواز مقاتلة الناس، وأنه لا يجوز مقاتلتهم إلا بهذا السبب. نعم، نكتفي بهذا. جزاك الله خير وبارك الله.